بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب يا الله يا رب يا الله، يا قادر يا مقتدر يا مقدم، يا أول يا آخر يا ظاهر، الله يا الله الله يا الله الله يا الله. سبحان الله والمنة لله، الحمد لله والكبرياء لله. بسم الله الجبرائيل، بسم الله الميكائيل، بسم الله الإسرافيل، بسم الله العزرائيل. بسم الله والسلطان لله، بسم الله والحمد لله، بسم الله والقهر لله، بسم الله والهيبة لله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. يا سلام السلام هو السلام، أنت السلام يا سلام. يا مؤمن المؤمن هو المؤمن، أنت المؤمن يا مؤمن. يا مهيمن المهيمن هو المهيمن، أنت المهيمن يا مهيمن. يا متكبر يا الله، يا قاهر يا الله. يا رحمن يا رحمن يا رحمن، الله يا الله الله يا الله الله يا الله. يا رحيم يا رحيم يا رحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له، إن الله بكل شيء عليم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات. يا رب يا الله يا رب يا الله، يا قادر يا مقتدر يا مقدم، يا أول يا آخر يا ظاهر، الله يا الله الله يا الله الله يا الله. سبحان الله والمنة
لله الحمد لله والكبرياء لله بسم الله الجبرائيل بسم الله الميكائيل بسم الله الإسرافيل بسم الله العزرائيل بسم الله والسلطان لله بسم الله والحمد لله بسم الله والقهر لله بسم الله والهيبة لله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا سلام السلام هو السلام أنت السلام يا سلام يا مؤمن المؤمن هو المؤمن أنت المؤمن يا مؤمن يا مهيمن المهيمن هو المهيمن أنت المهيمن يا مهيمن يا متكبر يا الله يا قاهر يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن الله يا الله الله يا الله الله يا الله يا رحيم يا رحيم يا رحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات